ياسر الدوسري بيقول ائمه يا جدعان، داخل في ائمه عمال يجيب الواحد في التاني. 8 سنين 8 سنين داخل يكسر في الائمه. روح. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن يا جدعان. هيعيطنا وهيبكينا والله العظيم. انا مش عارف اقول ايه والله العظيم. انا هسيب لكم انتوا تحكموا يعني حاجه بالجمال ده. و8 سنين ازهري